يلا بدك شي؟ يا مهون، شو وين رايحة؟ عندي موعد مع شادي المخرج، بدي اتناقش انا وياه بالدور واتشكروا على الوردات. يلا bye. طيب هلا انت متأكدة انه ميديا، هلا انت متأكدة انه شو عم بصير؟ وانتي الثانية كمان لوين رايحة؟ رايحة أشوف وائل، ما بيهون علي يضل زعلان مني، تحديدا بعد ما عمل لي ال geste اللطيف. هلا انتي متأكدة انه نور؟ ولك نور، هلا انتي متأكدة؟ لك شو بون؟ شو؟ انتي وين رايحة؟ رايحة، يلا bye. هلا انتي ليكي متأكدة؟ سميحة، هلا انتي متأكدة انه هي علينا بقى، شو هالبيت؟ ما قلت لك لوين رايحة؟ طبعا لا، ليش انتو بهالبيت تحكوا لي شيء؟ اي ولا لي كمان ما قالت لي. على كل انا كمان رايحة، هلا في عندي جلسة تصوير من بعدها نازلة على السوق. لك شفت شلون بحكي لك؟ قولي ما حدا بهالبيت بيحكي لك. يا الله يخلي لي اياكي. ليلي خديني معك الله يخليكي. اي لا ما في. لك شو بك؟ والله عم بمزح. تكرم عينك بتنزلي معي على السوق. عن جد؟ ايه تقبشيني، لانه جعبالي هيك انزل اتفرج اذا في شغلات حلوة. ايه مو غلط، ليكي بس بعد ساعتين ما بتتاخري، بدي لاقي لك بشارع الحمراء، رح خلص جلسة التصوير وبشوفك. استبينا؟ استبينا. okay. عيونك زرازير البراري تررررم، كل ما رحة كل نشاط تجمعنا بعالي السحر ترررم تررم تررم ترررم، والروح مني عوس جكبر. العمى هذا حسام، شو عم يساوي هون؟ لا اكيد عم يستناني. معقول عم يستنى ليلى؟ لا مستحيل، ما عم صدق. شو هذا؟ معقول عم يعمل هيك مشان يخليني غار؟ فيني افهم انت ليش عم تلحقني؟ انا؟ لا انا. ليك اذا ما بتمشي بطريقك لامي عليك اهل الحارة كلهم. طولي بالك انسه ليلى، انا قصدي شريف، انا بحبك بحبك. وانا بكرهك وانا بكرهك يا حقير يا خاين يا غشاش، بتحبها لك عاملني طعم مشان توصل لرفيقتي، لك لا لك بعدي هيك بعدي العمى. هزار طولي بالك، لك شبك شو صار لك؟ هزورة حبيبي لك شو في؟ لك هذا حسام، حسام اللي حكيت لك عنه اللي على اساس بحبني، طلع بميت وش العرباية. لك انت ما عندك ضمير، ما عندك قلب. لا تردي علي انسه ليلى، هي وحده كذابه مجنونة. أنا بحبك ومجمع لك كل صورك، هي فرشاية أسنانك ها بالعلامة اللي كبيتيها من شهرين، وهي العلكة اللي ضيفتك إياها سميحة وقلتي وقتها عنها حدي قبل ما تطلعي بالتاكسي، وهي ها محرمتك اللي كبيتيها من أسبوع. لك شو هاد؟ لك أنت شو عم تعمل؟ أنت مجنون؟ قد إيه لك عم تلحقني؟ ليك تمشي أحسن ما نادي لك الشرطة. ها أنا مجنون مزبوط، مجنون فيكي، مجنون على قد ما بحبك. بالعلامة بعثت لك أكثر من 100 message وحاولت أتعرف عليكي عن طريق سيزار. مين سيزار؟ لك أنا اسمي هزار يا حقير، اسمي هزار، حتى اسمي نسيانه. ليك ولا تمشي من هون أحسن، بتعرف شو رح ساوي؟ ها مشي لك، شو عم تستنى؟ خلص ما تضايقي حالك، رح أمشي، بس أنا حبعت لك كل يوم باقة ورد نفس باقة اللي بعثت لك إياها من هلا لآخر عمري لحتى تتمك تتذكريني غصبا عنك. أنا آسف سيزار هزار، بجوز كون حقير، بجوز شو ما بدك، بس بحبك. إن شاء الله روقي. لك أنا والله ما دخلني هزار. هزار هدي خلص. لك أنت تركتي كل الدنيا وما حبيتي إلا الشاب الوحيد اللي حبيته بحياتي. لك أنت شو، أنت شو، أنا شو عملت لك؟ شو عملت لك؟ أنا شو خصني؟ لك شو دخلني فيه إذا هو واشش؟ هزار حبيبتي مشان الله روقي. لك والله ما خصني. لك خلص نحن بالشارع، اطلع لعندك على البيت نقعد نشرب فنجان قهوة. لك اتركيني اتركيني.